تاجر باسم الحسين مقشرين، تاجر باسم الحسين مقشرين. الله يدري النية عد من صافية، حسين وجه العافية، ما تستحون بيا وجه باكر تلاقي العافية. تاجروا تاجروا باسم الحسين مقشرين، الله يدري النية عد من صافية، حسين وجه العافية، ما تستحون بيا وجه باكر تلاقي العافية. وكاف مو سويتوا زينب فشل ابويا، وهي عاد ام الحكاية الدافية، وجايكم يا الخربيت اسم الحسين، سينكم فززت سكنة الغافية. خادم خادم تاجر باسم الحسين مقشرين، الله يدري النية عد من صافية، حسين وجه العافية، ما تستحون بيا وجه باكر تلاقي العافية. وكاف مو سويتوا زينب فشل اقول، وهي عاد ام الحكاية الدافية، وجايكم يا الخربيت اسم الحسين، سينكم فززت سكنة الغافية. الزهرة تتوجع لك اخ وتجيك، وانت ترقص رقصة المتعافية. الزهرة تتوجع لك اخ وتجيك، وانت ترقص رقصة المتعافية. من شو وقت عندها كلب بنت الحسين يلي تشبه لك كلاب الله. الزهرة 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 تتوجع لك اخ وتجيك، وانت ترقص رقصة المتعافية. من شو وقت عندها كلب بنت الحسين يلي تشبه لك كلاب اللافية. حسين نور الله يلي انتهي الطريق، وانت ما تسوى الجقارة الطافية. وسياطهم حسين نور الله يلي انتهي الطريق، وانت ما تسوى الجقارة الطافية. صياطهم ما اذن متون العليل بكثر ما اذوا اصحاب القافية. واشرط بكيفك وعامل هذا سوق، الصوج مو عندك بلي يقول لك تعال، ودك سعر للسنة الاخرى وقل له عود هسه لا اسم اختلف جمهور قال، ولا تقصر من يقول لك للحسين قل له اسف مدعو ما عندي مجال. اشمالكم ولا تقصر، ولا تقصر من يقول لك للحسين قل له اسف مدعو ما عندي مجال. اشمالكم ما عرضن عيون الكفيل، قلوبكم ما ورثت ويا الاطفال، بس شقلكم والله خزيتوها حيل. ايش اقول لك وانت تلطم بلع؟ واشرط بكيفك وعامل هذا السوق، سوق مو عندك بلي يقول لك تعال، ودك سعر للسنة الاخرى وقل له عود هسه لا اسم اختلف جمهور قال، ولا تقصر من يقول لك للثواب قل له اسف مدعو ما عندي مجال. ايش مالكم ما عرضن عيون الكفيل، قلوبكم ما ورثت ويا الاطفال، بس شقلكم والله خزيتوها حيل. ايش اقول لك وانت تلطم بالنعال، وحق الذي غير ما يرداه جفا وانتظر رده، وحق الذي غير ما يرداه جفا وانتظر رده. اذا مرضع ابن ادم ما يرد العصا تنفع بمطباع الرديه.